Simplement القانون واخد مجراه. الله يخليكم خليو، راه مازال قضية طويله. اللي نقدر نقول لكم ان اللي لداخل شيطان في صفة انسان، هادشي اللي نقدر Donc نقول انت لكم. فرحانة حيت تشدات و لا، ما فرحاناش، انا ما تنفرح حتى شي حد، ما تنفرح حتى شي حد. اللهم لا شماته، اللهم لا شماته. كل واحد ياخذ الجزاء ديالو. اكثر من هذا الشيء، القانون غياخذ مجراه، القانون، الفرقة دايرين الخدمة ديالهم على اكمل وجه، واللي دار الذنب يستاهل العقوبه. واي واحد الا كان ما عندوش علاقة بالحساب راه ما غاديش يتشد وما غاديش طرا على قبلو هاد البروباغندا كلها. صافي، هادشي اللي نقدر نقول لكم. كلشي غادي نعرفوه pour bientôt، وحتى شي حد ما تيتشد ولا يمكن يدار عليه هادشي كله وتجاب من شي بلاصة اخرى كون ما كانش نيت. واش تواجهتي معاها؟ شنو؟ لا، ما يمكنش نقول حتى شي حاجة من داكشي اللي داخل. شنو كان النهار كله حنايا هنايا، هادشي اللي نقدر شنو نقول. كان ردة الفعل ديالها فاش تلاقيتي معاها، فاش تواجهتي معاها؟ انا عمري ما شفت شي شخصية بحال هذه، عمري ما شفتها في حياتي. يعني ممكن ماشي الثقة في النفس، ممكن نقول ان يعني الانسان ما نقدر نقول شيطان في صفة انسان. هادشي اللي نقدر نقول لكم tout simplement. شكرا.